لك نحن ما كنا نخلص من بدر ومشاكله، هديك الخطرة طلع على الاسطوح والله نفذه من بين ايدي. هالمرة عم يسبك ويسب امي، اي والله ما حدا قتاله غيري. مشان الله اخي اهدى. دشرني عليه عصام، دشرني عليه، الله يرضى عليك. معتز خلصت بقى ابي، خلصت، اهدى وركون. يا ابي كرمال النبي اتركني على لورجي، كرمال النبي. أبي انت شو بدك تعمل فضيحة بالحاره انت؟ بدك تضرب بهالعقل؟ لك هذا بدر ما دخل هلا بعدين اعصابه، هذا بعدين اعصابه العمى. والله لورجي لهالكلب، والله لورجي. لك ابي ما دخلوا عبد الرب السخن، ما دخلوا، لك امك اللي بهدلتنا وبهدلت حالها. يعني يا ابي والله ما انا مستاهلة انك تطلقها مشان واحد كلب مثل ابو بدر. مو مستاهلة؟ لك ابي انا ما كنت بدي طلقها، والله ما كنت بدي طلقها، بس هي تقول لي كلمة فشرت. فشرت؟ انا بعد هذا العمر اللي فشرت؟ هي تضل عندي هي؟ لا والله. والله هالبهدله اللي بهدلتني اياها قدام اخواتك ما بتنحمل. كبيرة كثير لك ابي، كبيرة. ابي المسامح كريم، مشان الله تسامحها. صعبة ابي، صعبة، صعبة كثير. شو يعني ابي؟ يعني امك لازمها ترباية من اول وجديد، لازم تتربى مثل العالم والناس، تعرف تقدر. ليش يا ابي ليش؟ كرمال النبي لا، كرمال النبي لا يا ابي، مشان الله تسامحها، مشان الله. لك ابي والله مو كرمالها، لا والله مو كرمالها. يا ابي يعني رح ترجعها؟ والله صعبة يا ابي، صعبة، صعبة كثير، صعبة، صعبة. يا ابي مشان الله ما بدنا ننفضح بالحارة، مشان الله. وين ابو عصام؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. ابو بشير. شو ابو عصام؟ شايفك مو على بعضك، صوتك واصل لبرات الدكان، حتى الصبح مريت عليه ما رديت السلام. شو هالحكي؟ ان شاء الله ما تاخذني، والله ما اشتريت لك، بتعرف هم الاولاد. لك هذا معتز هالكني، الله وكيلك هالكني، قاعد لا شغله ولا مشغله، عواطلي. لا لك ابني مو عيب، عيب. بس مو الحق عليه يا ابو بشير، لا والله مو الحق عليه. اخي الشغل عند بخاطر دائر، كل سوق نحاس دائر. قلت له اخي اترك لي هالكار بقى وتعال عند مني، هي كار العطاره والحلاقه عند منك هون، تعال تعلموه. ما عم يفهم ولا عم يسمع. لك ولك كار ابوك احسن لك، لك ابني لازم تسمع كلمته يعني لصالحك. سمعتها لك ابي؟ سمعتها ولا شد لك اذنك؟ سمعتها؟ ايه ايه لكان سمعتها يا ابي، سمعتها. يلا الله يرضى عليك، من بكره بتفز على الدكان. ها؟ ايه مشي على راسي يا ابي، على راسي. يا ربي خلي لك هالشمعتين، والله بنرفع فيهم الراس. الله يعزك عمي ابو بشير. يلا عمي عصام يلا. امور عمي. شو امور بدنا نحلي؟ ايه لعيونك. يلا حبيبي يلا. شو عم تقول يا ابي؟ مثل ما سمعت ابي، بتنط على البيت بتجيب لي مخده والحافله هون على الدكان. ليش وين رح تنام يا ابي؟ وين بدي نام لك ابي؟ هون بدي نام. هون بالدكان يا ابي؟ وين بدي نام لك هون؟ يا ابي مشان الله انا حرد ارجع احكي مع ابي. لا ترد تفتح سيارة الله يرضى عليك، خلصنا اطوي صفحة. بس يا ابي لا بس ابي بدون بس، خلص فهم علي بقى، خلص مو هيك بدها؟ خلص رح يصير مثل ما بدها، مثل ما بدها رح يصير. مو هي ما بترجع لي؟ ايه شو علي؟ انا اصلا ما عاد رد لعصمتي.